مرحبا فيكم بالكورس الجديد من دروس تعليم ال 3D Max. طبعا هذا الكورس راح يكون beginner course، يعني كورس للمبتدئين اللي ولا مرة أصلا فتحوا البرنامج أو ما بيعرفوا شي عنه. راح أبدأ أول درس، وأول درس حيكون تعريف عن الانترفيس تبع البروجرام وأهم الأشياء الموجودة فيه. تمام، راح أبدأ هلأ ونفتح ال 3D Max. طبعا أول ما تفتحوا ال 3D Max راح تكون عندكم هاي الشاشة قدامكم. أي حدا بفتحه أول ما ينزله ويفتحه راح تكون قدامه هاي الشاشة. طبعا بهاي الشاشة في عنا كتير tools، كتير أشياء معقدة، يمكن لأول مرة اللي حيشوفها حيقول إنه صعبة وما بتنفهم و complicated يعني. بس لأ، هي راح تكون أبدًا مو complicated. كل اللي عليكم بس امشوا معي خطوة بخطوة، خدوا notes، خلوا جنبكم ورقة وقلم تكتبوا عليها الشغلات المهمة، وإن شاء الله كل شي بيكون منيح. طيب، راح نبدأ بأول شي عنا بواجهة البرنامج. طبعًا أول منيو عنا هذا المنيو بار. طبعًا هذا المنيو بار فيه الأشياء الأساسية. مثلا أنا في الدروس لو قلتلكم go to the إنه روحوا على الريندرينج منيو، بتعرفوا إنه هي بالمنيو بار، فهاي هي الريندرينج منيو، تختاروا منها الأشياء اللي بعدين حنسويها. فمثل ما قلتلكم هذا المنيو بار راح يكون فيه الأشياء الأساسية. بعدين عنا تحته بيجي هذا البار. طبعًا هذا البار هو المين تول بار. المين تول بار هو اللي بيخلينا نعمل editing للأوبجكت، move، scale، rotate، يعني modifications على الأوبجكت من هذا المين تول بار. فعنا المنيو بار، بعدين تحته المين تول بار، بعدين عنا هذا البار، هذا هو الريندرينج بار، فيه أشياء الرندر. طبعًا الرندر هو راح نعمله مثل بتحملوه، بعدين لما تنصبوه على البرنامج راح يطلع لكم هذا البار هون. إذا أنتم مو محملين الرندر بار ما راح يطلع لكم. طيب، بعد الرندر بار في عنا الريبون بار. طبعًا هذا الريبون بار بيخلينا يعني access ل additional function أو tools. طيب، يعني لو أنا عملته هيك expanded راح يطلعني كمان additional tools. لو كان عندي object أو شي طلع لنا more modeling tools أو selection object paint، يعني بيعطينا additional editing options. فأنا راح أعمل له minimize هلا. بعدين عنا بعد الريبون عنا ال viewports. طبعًا نحن عنا 4 main viewports لما نفتح ال 3D Max. فعنا ال top view، عنا ال front view، عنا ال left side view، وعنا ال perspective. ال perspective هو ال 3D view، يعني بنشوف ال object 3D. طيب، بعد ال viewports في عنا بيجي السين اوتلاينر. السين اوتلاينر أو السين اكسبلورر ممكن نسميه. السين اكسبلورر هو بورجينا قائمة في الأوبجكتس اللي عنا، قائمة في الأشياء اللي عملناها بالسين. مثلا لو أنا جبت بوكس وعملت بوكس هون راح يطلع لي إنه I have box number 1. لو عملت بوكس تاني box number 2. فالسين اكسبلورر هاد بيخلينا نعرف شو الأوبجكتس اللي موجودة عنا، يعني كم أوبجكت أو شو هم بوكس، سلندر، سيركل، anything. بعد السين اكسبلورر بيجي عنا هذا البانل، هذا اسمه command panel. الcommand panel هو اللي بنعمل new object منه، بنعمل create لobject منه، أو نعملهم modification للobject. يعني أنا لو مسكت هذا الأوبجكت عملته طبعًا من الكومنت بانل اللي هون، عملت بوكس ورسمته. فأنا لو بدي أعمل له modification بنروح لهون، كمان بيطلع لنا أشياء modification. مثلا بدنا نغير ال length، ال width، ال height. تمام، مثل هيك. طبعًا راح نتطرق لهاي الأشياء أكتر بالدروس الجاية. فهذا هو الكومنت بانل. بعد الكومنت بانل في عنا تحت هون اسمه تايم اوتلاينر. التايم اوتلاينر هاد بيخلينا نشوف الانيميشن منه. لو كنا عاملين فيديو بالسين او انيميشن يعني بيبين عنا هون.
بالتايم لاين. بعدين عنا هذا البار الصغير اللي هو الستاتيوز بار. ستاتيوز بار بيورينا إنه شو لازم نعمل. أو أنا مثلا اخترت من المين تول بار اخترت الموف تول و selected this object. بعدين لما أعملها select هلا بحكي لي شو لازم أسوي بعدين. يعني click and drag to select and move object. فعملنا click و drag عشان نحرك الأوبجكت من مكانه. فهذا الستاتيوز بار بيقلنا شو لازم نعمل. اوكي، بعد الستاتيوز بار بيجي عنا الاديشنال، يعني عنا بيجي هون tools additional tools for manipulating. فإحنا عنا هون كمان أشياء بنقدر نحرك فيها بالسين أو نغير. وفي عنا هون التولز عشان الانيميشن بلاي باك، يعني ممكن نبلش الفيديو نرجعه نقربه، يعني راح نشرح عليها أكتر بعدين. بعدين لازم عنا يكون لما قبل ما نبدأ أي بروجكت لازم يكون نعمل project folder. البروجكت فولدر بيساعدنا إنه نحفظ الفايل تبعنا بمكان واحد. مثلا أنا لو هذا الفايل ضفت له مثلا sound، ضفت له أصوات، ضفت له materials، ضفت له ألوان colors، أشياء من برا. يعني لو ضفت له أشياء من برا بيضل مسيف بمكان واحد كله، عشان لو نقلتوا الفولدر مثلا بدكم تنقلوه من هذا الديفايس لديفايس تاني يكون كل شي ينتقل مرة واحدة، ما يكون في عنا فايلات ناقصة أو فولدرات مو موجودة. فنحن عشان نعمل البروجكت فولدر أول شي بنروح على فايل منيو، بعدين نروح على project، بعدين نكتب create default. create default تختاروا البليس اللي بدكم تسيفوا فيه الفايل، تعملوا new folder فيه. مثلا حسميه أنا my work. بتعملوا select للفولدر. فهلأ هيك تسيب هذا الفولدر كامل بالماي وورك. فلو رحنا نحن شفنا هون بالديسكتوب، رحنا على ماي وورك، حتشوفوا إنه هو الأوتو 3D Max نفسه عملنا أوتو فايلز، يعني هو لحاله عملنا فايل. مثلا لو رحنا على السين أسس فينا هون الساوند، نسيب الساوند اللي بدنا نحطهم هون، أو الفوتومتريك بنسيبهم هون، animations بنسيبهم هون. يعني هو مثل بيعمل لنا folders عشان ترتب لنا الورك تبعنا. فنحن هيك هذا الفولدر تسيب ب one فايل كبير، فأي شي راح نضيفه عليه راح نحطه بالفايل الكبير. وباقي كمان آخر شغلة بالإنترفيس، مثلا لو انتو بدكن مو عاجبكن هذا الترتيب، مثلا هاي هيك كتير كبيرة، تقربوا بس على جنب، تعملوا هيك تصغر، بصير عنا هاي أكبر. ممكن هيك. مثلا لو انتو ما بدكم السين اكسبلورر، مو محتاجين تشوفوه، ممكن لو ضغطتوا دبل كليك على هذا الخط، شايفين كيف بصير عنا مثل floating window. ما بدكم إياه خلص سكروا، بتسكر. ممكن نعمل هون ريسايز للبانلز لو بدنا نكبر هاي أكتر، أو هاي ريسايز بانلز. لو بدنا نطلع مثلا راح عنا السين اكسبلورر وبدنا نطلعه، وين موجود، وين ممكن نلاقيه؟ ممكن نلاقيه هون. هذا في عنا لاير اكسبلورر، في عنا سين اكسبلورر. السين اكسبلورر بتكبسوه برجع بيطلع لكم. طب لو ما بدكن اياه مثلا فلوتينج، بس بتحاولوا تقربوه شوي على جنب لحتى ما يصير فيه هيك شي أزرق، وبتتركوا دراجت، تعملوا له دراج، يعني خلص بيصير تقل محله، ما بتحرك يعني. أو ممكن مثلا تحطوه بأي مكان، مو شرط على اليسار، ممكن تحطوه تحت هون بالسين اكسبلورر وهكذا. بس أنا بفضل إنه ما بيحتاج أشوفه عندي. فمثل ما قلتلكن هاي كانت أهم الأشياء عنا بالسين بال 3D Max. أهم التولز اللي لازم نعرفها، المين بارز، المين things بال 3D Max. وهذا كان درسنا لليوم، بتمنى يكون عجبكن واستفدتوا منه.
واستنوني بالدروس الجاية، وما تنسوا تعملوا لي فولو ولايك وسبسكرايب وتشوفوا صفحتي على الانستغرام. Thank you.